يو السلام عليكم يا عشاق الجيم. دونك اليوم جبت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة من برو 2020 او بالاصح فوتبول اي فوتبول بي او اس 2020. دونك التليفون سكر توا. دونك نندو. دونك هنعرفكم على ليكيب نتاعي. اول حاجة دونك هنعرفكم على ليكيب نتاعي. صحيح عندي قديم. دونك عندنا في الاتاك بنزيما، عندنا دونك كما تراو جورات امام قدامكم. عندي ليونيل ميسي اقوى وحيد، هذوما مش نقولكم على اقوى وحيد. ليونيل ميسي، بنزيما، ايدن هازار، كورتوا، دونك ديلايت. بلي عندي واحد قوته 92 او 94 هو ديلايت، سانشي بالطبيعة. دونك دوما جورات القويين الاخرين. وعندي زاد شسمو هذايا بتي، وعندي ذا والله نسيت شسمو اريسكن، وعندي ذا انيستا بالطبيعة معاكم، وتروكو، وهذا والله نسيت شسمو رومانيولي به. دونك هذيك هو ليكيب نتاعي. وخلنا ندخلوا في اول ماتش في اليوتيوب. دونك عملت ماتشات قبل وقت اللي كان اسم قناتي نيو جيم. دونك جاني اكيب نورمال اقوى به. ندخلوا نشوفوا منه. عندهم رونالدو ما شاء الله، شو اسمه هذاك مارادونا. عندهم فريمون جوريت ما نعرفش اسمهم. ثم جوريت اخرين الحقيقه ما نعرفش اسمهم. دونك هو اكيب ريال مدريد اللبسه به. تنحطوا هم رئيسيه واني الرئيسيه. ليتس جو بيبي بوي. Donc, juste pour cette chose. Presque parfaite. Bon, je vous épargne le bulletin météo complet. Je me permettrai juste d'ajouter que c'est un plaisir de vous retrouver pour ce match. دونك حطيت ميديا مش نحاول نقويش الصوت الخاطر توا الليل، في نفس الوقت ليل عائلتي راقدة، وفي نفس الوقت زادا معناتها صوتي معناتها ضعيف، ما عنديش مايك ولا حاجة باش نجموا تسمعوا صوتي بالكدا إذا وصوت المذيع ما شاء الله. دونك انيستا فكها. دونك حطيت مذيع بالفرنسي. دونك تعلمت النفاذة تريد على اليوتيوب كيفاش معناتها تحط مذيع بالعربي. دونك اذا كان جيت برو 2018 راني حطيته بالعربي. كنت نجم على البيسي بالطبيعة، مش على البيسي ولا على البلاي، مش على التليفون. توني كروس، عندك توني كروس. هاي تروكو هازار، بعيدة شوية على هازار لحد الآن 0-0. عندهم مارادونا، أكوار، توني كروس، هوب، ديلايت، بتي. دونك ترى خلنا ما نحكمش عليه مذيع. والكرة قوية من قبل رونالدو، الله على الكرة، ولكن العارضة الكرة عند الحارس كورتوا إلى ديلايت إلى رومانيولي إنيستا، ميسي، بنزيما، والحارس يتصدى له بأقوى ما عنده، الحارس العملاق القوي. ولكن تعود إلى العرضية. بنزيما كانت على وشك التسجيل، والكرة تعود إلى أليسون يغير التشكيلة بعيدة. هوب إريسكن
هازار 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 إنيستا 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 بعيدة يا إنيستا، لا بعيدة، لا بعيدة جدا يا إنيستا. كرة عند بيتي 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 لبنزيما. لا بعيدة على بنزيما. لقد إنه الدفاعي حبيبي. بيبي بوي سانشي دروكو دروكو إنيستا بيتي توني كروز أكوار رونالدو شامبيس كامبل محرز يحرز لك إن شاء الله. لا لا لا. مارادونا رومانيولي توني كروز أكوار محرز والدفاعي يا حبيبي. والهجوم مرة أخرى توني كروز بيتي. وانتهى الشوط الأول بالتعادل ل0 مقابل 0 من قبل الشوط الأول قبل جوفانتوس وريال مدريد. والكرة تعود في الشوط الثاني. إريسكن هازار بنزي. لا أوفسايد يا حبيبي، أوفسايد بيبي بوي. ورب الكعبة لو كنت تصور أوفسايد. أوكي ميصيرش. أكوار ألكساندرو مارادونا لكن الدفاع أخذها ديلايت. بيتي توني كروز مارادونا توني كروز محرز لم يسجلها محرز. دونك إذا كان جاكم الصوت متاع الفيلم دونك خوتي حالي الفيلم راح نخلو الفيلم محلو. اوكي وانا قلت راح نهبط فيديو نديرهم راقدين خاطر كل ما نجمش نهبط فيديو لازم يفزتوها. دونك نولي ميسي رومانيول ميسي المعلم بنزي الدفاع باسكت كامبل. الكرة عند الدفاع توني كروز أكوار توني كروز محرز رونالدو أكوار توني كروز. الله إريسكن ميسي ألكساندرو. كرة عند الدفاع توني كروز باسكت. هزار يحاول إعاقة لكن لم تنفع. ألكساندرو الدفاع يا حبيبي. ليونيل ميسي بنزي لا. خارج باش نفقدو يوسف. طبوك يوصي فيك قالك تليفون البطارية نتاعو عقد معاش شدلو شارج في الخدمة. نزيد تشوف فيه مليل تاع علاش يقوم يعيط عليك. خليه يشرجي يسكر الكوجين تخرج منها مرة.
دونك يا جماعة رجعت لكم جوست بتيت على الاخر صحيح. دونك التليفون قاعد مسكر شوية منعرفش عطيته في وسط الماتش ولا منعرفش، جوست خاطر ماما فاقت قالت لي مش نمحي، جوست ما رقدو قالت لي كي نرقد برا حلو معناتها على الحس. اوكي هاكي رقدت. دونك راني رجعت لكم يا جماعة بالطبيعة منسلمش فيكم. دونك بوتي بنزي يا بنزي كريستيانو رونالدو فيليكس ميسي البطل ميسي البطل. ضربة قوية منهم، اعطوني ضربة خاطئة. دونك وفي الماتش مورينيو 0 مقابل 0. وقتك بدي تاني منعرفش اسكو قاد وقت يسجل ولا بدي تزيد مع هذاك، خاطر فما صاحبي واحد اسمه ايمن عنده قناة اسمها حلقوم يجريكتي، عنده واحدة بونيليو اني ميزال كي بداها ولتاني بداها. دونك تنبعث لكم تنحط لكم في الديسكريبشن فيديو من فيديوهاته، اما نمشيو اشتركوا عنده مازال كي بداو من جديد بالله نمشيو اشتركوا عنده. دونك هو زاد قال غدوة ممكن يعاوني، هو عنده بليكات برو يهبط على فورتنايت. دونك هو عنده بليكات برو يهبط على فورتنايت. دونك قال مش نحط الكونت متاعي فيه ومش نلعب مع بعضنا، مش نهبط لكم اني فيديو تاع فورتنايت ومتاع فيفا، مش نهبط لكم فيديوهات ومش نبزد فيديو على التليفون. دونك اني دي كان وصلتوا انتم برشا ابوني وحدي مش نمشي نشري بلاي ولا بي سي نعرفش حاجه. دونك خلينا ندخلوا في وسط الماتش. فلامينغو فيرسس جوفانتس. دونك شكون يربح سامع؟ نصور جوفانتس هازار انيستا. يب فما فوت. دار الفوت معناتها تبعتني ليو خلينا نعدي لانيستا بنز رومانيول لويس بيكي. الله عندهم بيكي مع يا جماعة بيكي راهو بيكي المدافع الشرس. يا بيكي انتي هو اللي دار فيك مش تعوقني في ماتش كامل. مدافع شرس يحو ميسي زادا كمان هاكا هو نجم نقولو خسرنا بالله. يا مش بيكي هو ميسي يس والله فريمون بيكي كان في زاوية ولي في زاوية اكا هو تمركب وجيت عند ميسي وقريو على الاخر بين المنازع تمركب قدر تربي معناتها تمركب وخسر معناتها عديت الباس طرفي هو عداها الباس مش هني. لويس خرج ليونيل بتاعهم
ليونيل متاعي خير ظاهر والله أعلم قد شفوت وناي مش فيني وليت نتكلم بلغة الجنوب واللغة القديمة قلت ناي يعني دونك تراتهم حتى متاع ضحك الفزع ناي ليونيل متاعي قرابة 99 متاعي ناي يقوى ليونيل متاعي يقوى ايش بيني باللغة هذه نتكلم بالله وجيه تحسها لغة وجه البيض حسيت والله العظيم تحسها لغة وجه البيض انتو تعرفوا وجه البيض مش لازم نبدلكم زي التصويرات مو خاطر توا بس بطبيعة ليل منجمش خاطر وجه البيض معروف مد وجه واحد الله أعلم شنو يتسمى بيم اثكي الله أعلم وجهه تعبيو بالعظم تولي اسمه وجه البيض لويس سانشي كورتوا سانشي مرة أخرى بالله رونالدو لي بالله قلت بالله صحيتك تو انت مش تقولي بالله اني مانيش نسمعك راه خاطر اني نخدم الميكرو لا حتى شي هنريك برونو هنريك برا جايب لي مايكل والله دي مايكل دي سنتر ما يقول واي هل اخذت شخصيتي نحكي مايكل دي سنتر بالرسمي راه دونك رونالدو بايول لويس مايكل هازارد بنزيما لا تسرعت الحقيقة تسرعت الحقيقة تسرعت ما كارنيش تسرع وليت نتسرع تواني كارني عديت الميسي يركب بعيد ويطلب فيه محمد صلاح يحبني برا جيبني مايكل والله تعرفيني خرجته كوتينيو برا تيا عندي هزار يعني عندي يحبني محمد صلاح كوتينيو ليو شو مركاش جو معك لحد الان احنا مسيطرين على الوضع شعر لا مركا اوكي ترى خلنا نعمل بي او اس اجيستمو بي او اس ونعدي باس انيستا بيتي إريسكن يحبني السكين بيتي سانشي بيتي منو سانشي لو ديلايت شنية ليه خدا ديلايت وتعدى الباس ومرقد نعطيه وصل عند كورتوا يحسبها سانشي سبب سانشي انت شو غباء ايش ده عندهم بيكي المدافع القوي رونالدو بنزي يا هذا والله العظيم رونالدو يا بنزي هكا واحد Benzema à droite. Petit dans la profondeur. Messi له كارك عديت البير شو اسمه البنزي الله
جول جول يا جماعة، جول جول. المهاجم القوي الرائع التاريخي العالمي الأسطوري بنزيما يضع في الشباك. القوي المدافع، الله، من انيستا إلى بنزيما، عرضية رائعة، بنزيما في الشباك. الله الله، تعليق قوي من قبل المعلق يوسف الإمام، واللاعب يوسف الإمام. الكرة عند كوتينيو، بنزيما اللاعب الرائع كالعادة، ليونيل ميسي، هازار، ليونيل ميسي، ميسي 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 ميسي، هازار، بنزي في الهاشباك، في الشباك يا بنزيما، في الشباك، في الشباك، في الشباك يا بنزيما، يا بنزيما في الشباك. ميسي لكن لم تنفع هازار، والباس من هازار إلى بنزيما، وبنزيما الحامل رقم 5 من الملابس، ويسجلها في الشباك على الجناب الأيسر له رونالدو لابايول. الوقت 80 دقيقة. محمد صلاح، بايول، كوتينيو، محمد، الله، ريسكن، ميسي، بيتي ميسي. العرضية ستنطلق، لا كانت بعيدة، وهي الدقيقة 90 على وشك أن تنطلق. 4 دقائق زيادة عن الوقت العادي. مابو لا، أخرجها المدافع القوي. لقد عادت الكرة، يعني مابي أخرجها، وانتهى الشوط الثاني، والتي تم من نادي جوفنتوس أن يسجل 3 مقابل لا شيء ضد الفلامينغو. يا الأسطورة الرائعة. دونك جماعة كما ريتو لعبنا 2 ماتشات باهين. دونك الماتش الأولاني صحيح تعادل، شبيني حتى دونك الماتش الأولاني صحيح تعادل. الماتش الثاني بنينا في الشوط الأولاني تعادل، الشوط الثاني بدأ تقوية على الآخر 3. معلم يوسف المعلم ماركيهم 3. دونك هذا هو الفيديو متاعنا. اذا كان عجبكم ما تنساوش لايك سبسكرايب بالطبيعة. انا سوسي شو مازال فلوس ولا فلوس بالطبيعة. دونك 1000. دونك ترى نحلو شوية باكيجات توا. دونك جست زوز وحيد كاو نحل. دونك ندخلو شنو زعما ترى لنا شفما شحال لنا شحال نجربو لنا. يا رب ان شاء الله زهر به، يا ربي دعوا معي يا جماعة، يا ربي زهر به، يا ربي زهر به. اسبانيا زعما شكونو؟ ايوه كرة سوداء، كرة سوداء هذا الحقيقة لا منعرفوش شكونو. دونك واحد اتاكون هذايا في النادي مدريد، هذايا مدريدي جوار. نمشيو للنورمال. دونك عشنا احنا نورمال، حشنا في البوست ام، حشنا بواحد نختارو 25,000. دونك حاجتي في البوست ام بلي واحد امان دعيما يا جماعة. كرة بيضة، كرة جري غادرة فارغة به.
دونك جماعة هذا هو الفيديو متاعنا. اذا كان عجبكم الفيديو يا اخي مازالوا طولوا فيه وجه البيض، طولوا فيه وجه النعناع وجه الاناناس طولوا فيه دونك جماعة هذا هو الفيديو متاعنا. اذا كان عجبكم ما تنساوش اللايك سبسكرايب، وكان معكم يوسف امام، والسلام عليكم ورحمة الله. بالطبيعة استنوا، ما تنسوش لايك سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.